لو الحكاية فيها إن فيتو. مسعد المصري المتحدث الرسمي والآن لحركة تمرد شمال القاهرة والمشتق عن حركة تمرد. حضرتك احنا كنا في اجتماع مع السفير يحيى نجم ومع المحامي علي أيوب، وكنا منسقين للوقفة عند نقابة الصحفيين. فعلا توجهنا للوقفة ولقينا الحصار، طبعا مصر كلها شافته من عند دار القضاء العالي، كان بيفصل بين نقابة الصحفيين والجدار اللي هم كانوا حاطينه بالظبط زي اسرائيل ما حطاه في فلسطين، احنا سميناه كده بالظبط، كان بين نقابه الصحفيين ودار القضاء العالي. وقفنا فعلا والتزمنا بالوقفه، لقينا مجموعه من الصحفيين ابتدوا يجوا علينا، وقفنا وحاولنا ان احنا نخش الحاجز، منعونا طبعا قوات الامن. وكان في فيديو مشهور على اليوتيوب ان احد اللواءات كان معايا انا وشريف هلال، وكان بيقول لنا بنفس اللفظ وبنفس القول، بيقول كده: انا معاكم قلبا وقالبا، انتوا شباب محترمه جدا، انتوا شباب نازلين تقولوا كلمه حق ان الجزر مصريه، وانا معاكم. واستاذنا سياده اللواء ان هو يدخلنا، قال 10 دقائق بالظبط. اللي حصل كالاتي: لما ابتدينا نقرب من الحصار اللي هم كانوا عاملينه، احد الضباط قال لشريف هلال بنفس اللفظ كده: لو انتوا وقفتوا هنا هعمل لكم تجمهر. هي قصه كلها كانوا عايزين يبعدونا. عايز اقول لك ان هم خانونا، خانونا. عايز اقول لحضرتك ان احنا كنا بنتعامل بكل احترام، عايز اقول لحضرتك وللعالم كله ان كل الاتهامات اللي صدرت من الاسم للنيابه في حق المتظاهرين السلميين، والله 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 كلها باطله، ودي شهاده حق من قلب الواقع. واتمنى من حضراتكم كصحفيين توصلوا الرساله، لان الشباب اللي هم مرميين النهارده في السجون والبنات اللي اتسحلت في الارض، عايز اقول كلمه حق يمكن التاريخ يذكرها، ان فعلا دول مظلومين. النهارده الشباب اللي نازلين يقولوا عيش حريه، الجزر دي مصريه، مرميين النهارده مع الحراميه والمسجلين. هل يعقل في مصر والعالم ان تنزل مجموعه من البنات المحترمه والشباب المحترمه يقولوا عيش حريه، الجزر دي مصريه، بعد ما احنا شباب مصر احترمنا حكم القضاء المصري النزيه بانه قال كلمه الحق ان الجزر مصريه؟ عجبا لينا ان احنا نلاقي الحكومه نفسها بتدافع عن الجزر انها سعوديه. نزلنا بمنتهى السلميه. عايز اقول لك ان احنا والله ما بنملك في وقفتنا الا لساننا وكلمه الحق، رغم الدبابات ورغم العساكر ورغم الحصار اللي كانوا عاملينه علينا ورغم الاسلحه الكثيفه اللي هي معاهم. عايز اقول لك ان بيخافوا مننا ان احنا بنقول كلمه الحق. طيب حضرتك بكره نازل ان شاء الله، ايه السيناريو المتوقع لو برضو باعوكوا وعملوا نفس اللي عملوا الوقفه بتاعت المره اللي فاتت والسحب؟ عايز اقول لحضرتك ان احنا نازلين بنات وشباب، رغم ان احنا متهددين بالاعتقالات، رغم ان احنا عندنا تهديدات هيرمونا مع الحراميه وتجار المخدرات. طبعا هننزل، ودي الرساله المهمه اللي لازم يوصلوها الصحفيين وشباب مصر اللي بجد وجداني الى اعضاء البرلمان، اللي احنا متوقعين ان هم هيقولوا طبعا زي ايام الحزب الوطني لما كان بيرفع القلم احمد عز: موافقون يا ريس، وعلي عبد العال اللي هو النهارده بيدافع هو والوزراء بان جزر سعوديه. احنا النهارده بنتعجب. يعني عندكم سيناريوهات متوقعه لو الداخليه عملت معاكم نفس اللي عملتوا؟ طبعا، واحنا متوقعين. بقول لحضرتك ان احنا هنتحبس، بس شرف لينا شباب مصر وبنات مصر ان يتحبسوا من اجل قضيه، واللي هي كلمه حق بتقول عيش حريه، الجزر دي مصريه. بس السؤال: احنا اللي بنترمي في المعتقلات، هل ده هو اللي المفروض ان شباب مصر بدال ما يتعينوا في انظف مهن من اجل الحريه ومن اجل المدافعه عن الغلابه؟ لا، حضرتك النهارده لما بننزل بنقول عيش حريه، الجزر دي مصريه، بنترمي في المعتقلات. هننزل طبعا، ما عندناش حل تاني. هننزل على سلم نقابه الصحفيين، من السلم الى البرلمان، وهنمشي ان شاء الله في مسيره قويه جدا. وبنقول للشعب المصري: انزل بكره عند نقابه الصحفيين على اساس تدافع عن الجزر المصريه. كلمه لفيتو، رساله لفيتو. عايز اقول لفيتو بجد انت وصلت للمصريين ان في اعلام محترم. عايز اقول لموقع فيتو هو والصحفيين اللي بينزلوا معانا في كل مسيره: احنا بجد والله محتاجين لكم في كل وقت، رغم اللي احنا شايفين ان معظم الاعلاميين طالعين بيطبلوا ويزمروا وبيقولوا ان الجزر السعوديه. عايز اقول من هنا من موقع فيتو، اتمنى اللي انا قلته يوصل، لان دي رساله للداخليه: انتوا خنتونا.